السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. واخوتنا السلام عليكم، انا رايحين نصوتوا en direct. راكم تشوفوا les franco-berbéristes راهم بالعين الباب، سمعتوا؟ راه كاين واحد الجماعة تاع les franco-berbéristes عند الباب، يعايرونا نعايروهم، يدابزونا ندابزوهم، يضربونا نضربوهم، كيما جات تجي. اضغط اشتراك ولايك ونكمل الحلقة. franco-berbéristes هادو contre العربية وكاع contre العرب. ودعلال وصاحبي ça va ساعة خويا. السلام عليكم. bureau de vote خويا. Oui la jeunesse مرحبا. ها؟ ها y a pas de souci. هيا انتوما اللي خاينين البلاد، انتوما اللي خاينين البلاد، انتوما رحتوا الامم المتحدة تشكو، انتوما برلمان اوروبي. Vive l'Algérie، تحيا. احنا عرب، احنا عرب، انا عربي انايا. تحيا عقبه بن نافع. Oui اي احنا عرب، احنا مركي مركي مركي، راك مع العرب. مالك؟ انا والتكريم الراجل في جوردو ما يجيبني حتى واحد. الراجل انا ماشي، رانا هنا، رانا هنا، رانا ماركين يا رانا جايين. اخوانا ها برلمان اوروبي، هاو مالا يكرهوا العرب، هاو مالا يكرهوا العربية، هاو مالا هادو هما. ها الزواف، ها الزواف ها في l'Algérie همات. وراهي السلمية؟ مازال مازال هماتيه ماشي سلمية، مازال مازال هماتيه هماتيه غادي تخلصوها. Voilà من بعد يا خوتي مازال دوك نخرجوا نطفي التليفون من بعد خوتي.